السلام عليكم، رمضان كريم. رانا مواصلين مع التحليات نتاع سهرات رمضان. اليوم نديرو les babas، هاد التحلية اللي كامل ما تديموداش، كاع الناس تبغيها. درتها لكم à l'orange، نتوما اي فاكهة عندكم تقدروا ديروها بها، بصح بالبرتقال تجي بنينه بزاف هاد التحلية، و la crème pâtissière bien sûr. اذا بسم الله ندير شربات هي الاولى. درت كاس تاع الماء الاول، كاس تاع الماء الزاوج، زوج كيسان تاع الماء، وكاس تاع السكر، و tranche تاع تشين. نديرهم يغليو فوق الغاز. كي بدي يغلي نحسب له 12 دقيقة ونطفيه ونخليه يبرد. الكاس اللي عبرت به يرفد 200 مليلتر. عاود نفس الكاس نرفد نص تاع هذاك الكاس حليب دافي، نزيد فيه معلقه كبيرة تاع الخماره تاع العجين، نخليهم يتفاعلوا. ونعاود نجيب récipient اللي ندير فيه العجينة. درت فيه zeste نتاع البرتقال ولا ديروا zeste تاع الليم اللي عندكم. درت كاس ونص تاع الفرينة، شوية la vanille، واحد القرصه تاع الملح، ومعلقة bombée تاع السكر. نخلطوه النواشف. هاد العجينة ساهله مهله وفي الساعة توجد، وتقدروا كامل ما تخربوش بيديكم، غير بالمعلقه وتكملوها. زدت عليه هذاك الحليب مع الخماره، وزدت زوج حبات نتاع البيض. كما قلت لكم هاد الكمية خرجت لي 12 حبه تاع les babas. زدت معلقه bombée تاع مارغرين تكون طرية، ما تكونش جامدة، تكون طرية المارغرين باش في ساعة تنحل لنا بال batteur. انا هاد العجينة راني ماشي نخدمها بال batteur، نتوما تبغيو تخدموا بيديكم خدموا بيديكم، ولا عندكم هادوك الحدايد نتاع ال batteur اللي يعجنوا ديروا بيهم. انا درت غير من هذه اللي تخلط وخرجت لي normal، عجنت لي غاية هاد العجينة. ça y est غير نطمها هاد العجينة ونغطيها ونخليها تريح الساعة حتى doubler ال volume. شحال ما ريحت يجوكم شابين هاد les babas. ديروها في بلاصة دافيه وخليوها تخمر. ça y est غير طميتها شوية ونغطيها ونعاود نمشيو نخدمو la crème pâtissière، خاطر انا ديكوريت ب la crème pâtissière. نجيب كاسرونه ندير فيها كاس تاع الحليب، وزدت ربع كاس تاع الماء، زدت عليهم معلقه ونص كبيرة تاع مايزينا ولا نشاء الذرة، زدت زوج معالق تاع السكر كبار، ونزيد حل المكون اللي غادي يدير لها حل بنه. سيوها وشوفوا يجيب بنينه بزاف هاد la crème pâtissière. زدت لها l'arôme تاع البنان، عطر الموز، يجي خير من اللي ديروا عطر الليمون ولا عطر البرتقال. تاع الموز يعطيها حل بنه شابه. وزدت حبه بيض وطربت كلشي بارد في بارد، وحطيتها فوق الغاز حتى عقادت. كي تعقاد ونقلعها من فوق الغاز عاد سخونة، نزيد لها معلقه تاع كبيرة تاع المارغرين الطريه. هاد الكمية خدمت لي 6 تاع الحبات تاع les babas، و6 الاخرين نديكوريهم ب salade de fruits، ولا بغيتو كامل ديكوريهم بهاد la crème pâtissière. دوبليو هاد الصوالح اللي مديتهم لكم كامل، دوبليوهم تعطيكم كمية شابه نتاع la crème pâtissière، وديكوريو بها كامل الحبات. انا درت النص ب la crème pâtissière والنص ب salade de fruits، ولا ديروا ب la chantilly ولا الديكور يعود ليكم نتوما. نخليها نغطيها ب papier film، نديرها de contact معاها ونديرها في الفريجيدير ونخليها تبرد هذيك la crème. نولي العجينة اللي كانت خمرت، نجيب une poche ونعمرها بهذيك العجينة باش تساعدني. انا درت هاد les babas في هاد ال moule تاع les madeleines، نتوما احرار اي les moules اللي عندكم ديروا فيهم، يخرج الشكل تاعهم شباب. كي تحطوا هكذا شوية نتاع العجينة ديروا غير نص تاع هذاك على حساب هذاك ال moule، ما تعمروش كامل خاطر غادي تزيد تخمر. وقصوا بالمقص. باش ما تلصقلكمش في يديكم العجينة كيما راني ندير. خليوها تخمر ربع ساعة 20 minutes. هاهي دي طلعت، عاد نتحيوها في ال four، نطيبوها من تحت او نطيبوها من الفوق. ها هما هادو خرجتهم، ما لصقوا لي ما والو في داك ال moule، خاطر كنت دهناته بالزيت والفرينه عليها ما لصقوليش. نجيب الشربات اللي كانت بردت نتحي فيها هادوك les babas، يكونوا عاد دافين والشربات تكون باردة. نخلي حز 2 دقائق 3 دقائق الحبات في هاد الشربات، ونعاود نخرجهم نقطرهم. الشربات جاتني نيشان على حساب 12 حبه، جاتني نيشان ما بقاتليش منها حتى شوية. نجيب هاد les verrines، انا عندي هاد les verrines، ونجيب هذيك la crème pâtissière اللي كنت بعد ما بردت طربتها طلعتها بال batteur ودرتها في la poche à douille، وراني نديرها في la base نتاع هاد les verrines. ونعاود نزيد الحبات نتاع les babas، ونعاود ندير des rosaces من الفوق ب la crème اللي بقات لي. كيما راكم تشوفوا انا خدمت لي 6 تاع الحبات نيشان. نتوما تبغيو دوبليو باش تخدم لكم كامل الحبات تاع les babas. هذه هي النتيجة كما راكم تشوفوا. نديكوريهم بشوية تاع التشينا من بعد، ونخليهم يبردوا bien في الفريجيدار باش عاد ناكلو هاد les babas في السهرة. جاو شابين، جا ال goût شباب تاع البرتقال مع هذيك la crème pâtissière، جات فيها البنه تاع l'arôme تاع ال banane، جات une texture شابه وبنينه. ان شاء الله تجربوها يا ربي، وبالصحه عليكم والراحة يا ربي.